أم أحمد، الطفل اللي راح ضحية جريمة مقتل في مخيم الحسين. كان يوم الجمعة اللي كان فجر يوم الجمعة على يد الغادر المجرم اللي ما ردعه لا دينه ولا أخلاقه، في خرابة ارتكب جريمته البشعة. هاي الجريمة اللي هزت أركان كل بيت من بيوت الأردن. هذا الطفل أحمد هو ابننا كلنا، وأنا سعيدة إني أنا جيت لقيت أمه بخير الحمد لله، صابرة الحمد لله إنك من الصابرين، الحمد لله ربنا العالمين إنه ربنا يعوض عليكي. احكي لي يا أم أحمد، احكي لي حبيبتي، كيف؟ احكي لي شو بدي احكي لك؟ احكي لي شو رسالتك لكل ام بعد هاي التجربة؟ لا انا بدي رسالتك للامهات. انا شو بدي؟ انا بدي اعيد هو نفسه، هو نفس الشاب. أيوة. بدي اول شيء تعذيب مثل ما كان قايل له عيونه، كاسر له عظم ظهره، وبدي شنقه قدام، بدي اشوف شفت عين انا. يعني شنقوه ما حد يعني صدق، بدي اشوف شفت عينه. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا رب، الله يبرد على قلبك لما يا رب. ابنه هو. الله يبرد على قلبك يا رب. وما يعني حطوا يعني حطانا في اولاد سلفه، في اولاد بنت حماية ايتام. اكيد اكيد. وبنت حماية ايتام، اولاد الشباب. وانا عندي ابني الشاب كمان. الحمد لله، الله يعوض عليك. علي يعرضوه الشوارع شيء. ان شاء الله يا رب. يكون حد هون شيء حكومي يعني يكون ان شاء الله، ان شاء الله يا رب. هاي بدنا. يا رب. حبيبتي، وشو نصيحتك لكل طفل؟ بيحكوا انه ابنك كان بالشارع وانك انت مخلي ابنك انه لاوقات طويلة بالشارع. لا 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 عادي، كنا سهرانين هون السهرة. لا بعدين طلعت البيت جبت الدواء الجاهز، الدواء الجاهز. يعني ابنك من اللي بيلعبوا بالشوارع وبتاخروا بالليل؟ لا ما بتاخروا، هون بيلعبوا بالشارع، هذا وهذا بس. بطلع الطلعة بوقفهم. يعني امام البيت بتاخر انه لاخر الليل. امان الاردن، الاردن كلها امان. طبعا طبعا الاردن الامن والامان. نعم. هو بخصم انه اخر ايام سنة. اخر نعم. زمان اول من نعم. وعم يلعب بين 4 اولاد هون على الباب. تمام. هو اخر زمان اول مع السحارة بطبل، هو مسحر. هو بسحر، كان بسحر؟ لا اخذ هو احمد اعماله اخر ايام زمان يعني. ماخذ على ايام رمضان انه مسحرات، انه هو هذا مسحر. مع فليني. وبطبل فيها كان. طلعت لي اياه. فتنا اي ساعة كان الكلام هذا؟ الساعة 1. 1 1 بالليل. تمام. كان جاب خيار له رفقاته، يعني ولدين رفقاته. جاب خيار من الثلاجة، خسره وأعطاه رفقاته على الشباك. نعم. ما في 1:30 عيط أمي وراح صوته. طلعت نزلت الدرج، طلعت باب الدم ما لقيته. ما لقيتيه خلص كان رايح. نعم. بعد ما لقينا قدمنا المخفى، قدمنا مشفى بشير، قدمنا مشفى حمزة، ما لقينا. شو نصيحتك للأطفال؟ أنا شو نصيحة؟ والله لازم كل واحد يخبي أولاده، يخبي أولاده. أيوه. شو تسوي؟ مثل ما حبنا بروح أولاد العام الساعة وشنقوه هو. هذا هو. الله يصبرك. الله يسلمك. الله يصبرك، الله يعوض عليك. يعني طلعت فيه من سوريا شيء يجي يموت. ها؟ قولي يا رب، هذا قدر. يعني هو الله، هو الله. يعني الآن ربنا وبشر يعني الصابرين. ما يعني خلينا ننتظر البشرى، ما بتعرفي ربك أخده. ما بدي وقت معه، ما بدي يكون يعني وقته شهر وشهرين خلوا لي إياه، ما شنو بدي هيك هون يعني هلا بكره. قولي يا رب. ما يعني خليه شدوا لي إياها. قولي يا رب. يعني قلبي هي محروقة تشوفوا هذا الزلمة. قولي يا رب. يا رب. طبعا يعني امه لاحمد بتناشد انه ينال اشد عقوبه. ايش العقوبة اللي انت بتطالبي فيها؟ اعدامه، اعدامه اعدامه وتعذيبه قدام عين تشوفه. اعدامه وتعذيبه. بدي اشوف، بدي شفت ابني مذبوح، شفت عينه بدي اشوفه ايه. الله يعوض عليك يا رب. خلي عندك. اللهم امين، اللهم امين.